السلام عليكم، محمد في الجزائر، راكم معايا في Zombie Driver. C'est un jeu zombie و bien sûr تلعب بالطاكسيات، تلعب بكمايات باش ت sauver les vies، خاطرش l'armée راهم في حاله لا يرثى لها، يرثى لها ولا يرثى لها كما يقولوا. donc تايا عندك les missions تاعك ديرهم. bon، عندك انا jeu هنايا ت contrôle jeu من هنايا و nouveau tournoi ما تمشيلكش. commencer les matchs، تلعب هنايا mode libre. donc حنا نلعبو mode، رانا نلعبو في mode mission. donc عندكم ال premier، عندكم les voitures، عندكم ليموزين، عندكم هذوما تاع les camions d'assaut كيما passager ب10، survivants à suivre 6 passagers، survivants 6 4، يفوت 3 كيما هادي، بصح 6 6 يمو 6. وتقدر تامليوريو السيارة تاعكم. bon، احنا نلعبو بليموزين. ما كاش دراهم. OK، donc تشوفوا عندكم les zombies تكرازيهم، عندكم les combos، يعني تكتروا شي برصاص تقلبوها بال napalm، زعما كي تقتلوهم ب drift. يعني ça dépend. انا بحق اي jeu بلا manette يكذب عليك كذب، jeu بال clavier sérieux يديكم تطر عليكم à fond. بغينا كي نلحقو الاولى. نبداو نلحقو ليه بعد نقصرو معاكم، مثلا نلحقو مع الاول. OK، تشوف le rond هذاك ما تشعلش حتى انت تقتلهم كامل. voilà، OK، فهمنا فهمنا فهمنا. OK، كده كنت مطقطق هذيك. يا بابا تم يشعل فيها النار. اوف، راح برك. bon، انا الدم، انا الناس لو كان نرجع نقوكم. هيا كبر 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 اركب يا العمال. ايه روح يا الرواسة ولا تبان واسمه المكسيكان. Bon. وين راكم؟ فتناكم فتناكم، شتكم شتكم، اصبروا شوية برك. صبروا صبروا صبروا. كاش munitions، ما كاش munitions، كنا نرجع بعيد. كاين كاين ورا يشتا. هيا كبر كبر كب. Thanks, man. They almost got you the door. We would have been to supper in a few minutes. La bataille du siècle هذه، اسمح لي. خصني الفيتامين. اوه هاي voilà, encore des munitions. يا يديا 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 يديا. نقص نقص. نرجعو نرجعو نرجعو. ما نريسكيش بيكم يا احبابي. ندوشو les munitions. ياه أول نرجعه، أول نرجعه. فيه ناس. وين شتها؟ وين شت؟ Okay. انا نتمسخر. انا نتمسخر. Bon بك ما تمنيكش كما يقولوا، عندك الناس راك توصل فيهم. C'est un jeu يعني شباب، mais faut la manette sinon. Voilà. J'espère عجبكم ال jeu. C'est un jeu شباب، يعني يكون عندكم la manette تلعبوا combos مزاف كما قال لك، plus de combos. ما يلعبش بزاف les combos مازال. Bon يقولوا الصح كي توصلهم. كان وين نشري هذا؟ واش mitrailleuse؟ راح نلعبو مازال مترايات حنايا. تخبي دراهم دير bouclier. بصح 6000 ما عندك تشري ب 6000. قدر تلعب نهار، قدر تلعب حتى تكملهم كاع، تجيب كاع كلش ضربه وحده. Mais bon على كل حال كان معكم جيم زير في Driver Zombie، يعني un jeu 1 جيجا 600 ماشي حاجه، يعني pour passer un peu le temps. يعني نشوفو برك. كيف tournoi débutant؟ On va gagner, on va boire, tourner habitant. حسبي. Oh, ça a l'air sympa. Hey!